إن تمامية الكلمة الإلهية بالصدق والعدل هي أن لا يعتدي اسم على اسم، وبالتالي لا يغلب اسم إلهي على اسم إلهي. لا اسم الرحيم يغلب اسم العادل، ولا اسم العادل يغلب اسم الغفور، ولا اسم الغفور يغلب. وأن حمل هذه الأسماء لا يمكن أن يتسنى لا لملك مقرب ولا لنبي مرسل. إن الله سبحانه وتعالى عبر عن أن هذه الكلمة الإلهية لا بد وأن تخرج من صلب الحسين بن علي لشهادته، لا بد وأن تخرج من صبر الحسين صلوات الله وسلامه عليه. الكلمة الإلهية التي تعني الأسماء الحسنى والتي نسبها الله إليه، فقال: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله، وليس هو، فله الأسماء الحسنى. هذا الذي نسبه الله سبحانه وتعالى إلى سيد الشهداء، ومن سيد الشهداء خرجت هذه الأسماء الإلهية التامة لتكون حقيقة السفينة التي تحمل الوجود أجمع. إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة، وإن للحسين في بواطن المؤمنين معرفة مكتومة، لأن بحضرة سيد الشهداء تمم كل رتب الشفاعة والوجود والقيامة والموازين، حتى لحضرة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وحتى لحضرة أمير المؤمنين، وحتى لحضرة سيدة النساء، وحتى لحضرة الحسن صلوات الله عليه. وكانوا الأئمة من صلبه، صورة منه خرجت من دلالة كربلاء. ومن هنا الله سبحانه وتعالى أخذ العهد والميثاق من الحسين قبل أن يخلق الخلق بالشهادة في كربلاء، لأنه لا يمكن أن تبقى الكلمة الباقية والتامة والصادقة من غير ذرية تقوم بقيام الحسين وتظهر بنورانيته، فتكون الكلمة الإلهية التي تدل على الله.